أحمد من روضة شهيد سهيل محسن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك عبدت وإياك أستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولله الأسماء الحسنى فادعوا بها هو الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المكبر الحالي البارئ المصور الحفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم الباسط الرافع المعز المثلث البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العلي الكبير الحفيظ المعيد الشريد.